أنا أيقنت إنه الريد صبح مصنوع، وأنا قررت إني اتجاوز الموضوع. قروش البنفقن فارغات نزول وطلوع، خير اديها مسكين دار يموت بالجوع. أنا أيقنت إنه السترة ناس قلال، وأنا قررت ما أحب تاني إلا حلال. شارع النيل عقب كان عمري قدام طال ما بمشيله، عيلك كان أسوق له رجال. أنا أيقنت إنه حقيقة ما في غرام، وأنا قررت أطبق منهج الإسلام. بدل ما عمري يكمل كتور الأوهام، خير الباقي عدي مواصلات أرحام. أنا أيقنت إنه الميديا شالت زمني، وأنا قررت إنه الفارغة لا تلزمني. بدل ما أبرى شيطان الهوى الأوهمني، أرحم روحي كان رب العباد يرحمني. أنا أيقنت إنه كما تدين تدان، وأنا قررت ما أهتك عرض إنسان. ما دام عندي عرضا ما بدور إنهان، عقب تلفوني ما بدق علة للأخوان. أنا لاحظت يوم الدنيا شايلة عزيز، وأنا أيقنت فعلا ما في فيها لذيذ. ما دام الأجل ما بنجي منه فذيذ، خير يا نفسي من الشين يجيك كذيذ. أنا لاحظت إني بفوت الصلوات، وما لي حاجة من الناصر والغزوات. بدل ما عمري يكمل سينما وقنوات، خلاص يا نفسي توب كفاك في الهفوات. أنا أيقنت إنه الدنيا فعلا فانية، وأنا لاحظت ناس روح مشت في ثانية. ما دام جدود ما فيها عيش تنهانية، أحسن نبقى هالجنة وقطوفا دانية. أنا أيقنت إنه الساعة قرب يومه، وأنا لاحظت حاجات ذات ما مفهومة. غايته على العموم بس نرضى بالمقسومة، نجهز ونرجى ضيفا ما بدور له عزومة. أنا تخليت عن الشعر القنائي تماما، أنا استنبطت إنه بالأدلة حراما. الذول طالما بقول إنه بالله آمن، يبعد من معاصي عسى النفس تطامن. الموت عمره ما بديله ذول إنذار، ولا بقول لك ده حيكون آخر المشوار. عشان كده حقنا نتجنب دروب النار، عسى ولعل أن نكتب من الأبرار، عسى ولعل أن نكتب من الأبرار. الصادق فضل الله باللطي.